حطيهم كلهم الاربع حبيبتي. حبيبتي كيسين ملوخية عامله شبك انت حبيبي. كل كيس 2 كيلو؟ كل كيس عمي بده 2 كيلو، تعال تعال شلون؟ ليش حرام عمي؟ حرام اذا انكب اذا بتريد. يلا شلون بدكم ما حرام. حرام. يريد كل جنب كل ورقات ملوخية، يريد حضور. يلا حبيبتي يلا. كله على حساب الثعب، كله. عم بعطيكم تصرفكم واملاككم كله على حساب الثعب. يلا. شو؟ بعدين. Later. أول ساعة تفضل. وأنا ما بعرف أحكي. مين اللي فاتح عن جد؟ بحسكم كنتوا فاتحينه لفترة منيحة لحتى داخل كل هالدبين. Yes. Okay بعد ساعة، بعد ساعة ست راسي. يلا يلا حبيباتي يلا حطوهم خلي يذوبوا ياكلوا. انتبهوا انتبهوا، مذوع نص، مذوع الثعب كله. انا اذا شافوه رح يسرقوه. انتبهي الذوع بيعمل كل شيء. شو؟ بدك تاكل قشطة وعسل؟ ان شاء الله ان شاء الله الف صحة يا رب. كتري خفيفة بس حاج، كفي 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 كافي كافي، ما راح يقدر ياكلها كلها، مستحيل مستحيل. اذا بياكلها والله بيكون فتاك على قول الدكتورتك. بسم الله بسم الله. وما بيصير اصلا تكون ثقيلة على معدته، عرفتي؟ لا هو اكل. ها؟ هو اكل. شو سنود؟ طيبة؟ سنود بيتحمس، عرفتوا؟ بيتحمس بيتحمس بعدين بلش. قولي نحن لازم ندرس. بابا وانت أمي؟ بابا وانت. يعني ما فيك تقولي بابا وماما عشان ندرس؟ بابا وانت. ولي غراب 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 من هون مبين. يا اختي يا اختي. لا لا ليكو، لا ليكو ليكو. لك لا هون بابا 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 مجنحين يا الله يا اختي. بضلوا عند جيراننا بلا مزح. هذا المسكين جاري اكيد مصيبة عم تنطح مصيبة. تعالوا. انا عن جد ما بيقربوا، بيمرق هيك وبيضل طاير. ما بس عند جاري كثير بيهدوا، يعني انا على السلم على طول على السلم عنده، هون ما بيجوا. الحمد لله الله يبعدهم. غربان اعوذ بالله. صحتين صحتين طعميها لميرو. يلا نانسي. ميرو؟ المس المس. شكلها ميرو عم تزعل، ما عم تاكل مزبوط. لا لا بدها تصير كبيرة، ما بدنا نجبرها على شيء خلص. هي خلص ما تقبلوها هيك مثلا، انت بقى بدك تدمجيها مع شيء، يعني تعملي لهم لا احلى شيء قال بيعملوا شعبيات وبياكلوا كنافه وبياكلوا. ايه خلص بدك تحطيها مع شيء. هي نفسها بابا بقلب الشعيبيات بقلبها، هي نفسها يا حبيبي، نفسها القشطه بقلبها. ايه نفسها. ايه يي مين عم يدق؟ رهف. رهف عم تدق.